قادت قرائح شعراء الفصيح بأعذب المفردات وأجمل المشاعر في ملتقى الشعر الفصيح الأول الذي نظمته الجمعية العمانية للكتاب والأدباء بالتعاون مع نادي نزوة في ولاية الجبل الأخضر وطني مهما كتبتك لا تكفي الكتابات فأنت وحدك في الدنيا سماوات أشعلت تربتك البيضاء أغنية ترعاك شمس وترعاك النبوات أورقت أخيلة الصحراء من زمن مخضرة وحدها تلك الفتوحات هنا هتافك غيم والمدى قبس هناك صرختك الأخرى رسالات كأن عذوق الشعر أثقله الهوى تقي إلى نور التجلي سبيله لتهطل من دمع النجوم قصيدة تكشف معناه فعز مثيله هو الحب نزوة إن نزوة مهابة تظن به حيناً وحيناً تسيله إليها يشد الهائمون قلوبهم ويشهد هذا النبض لما أقوله سلام عليها حيث توصله المدى ليزهر في قلب الجمال وصوله ألوان من الشعر في حب الوطن وفي حب المكان والإنسان وفي الرثاء والنصح وغير ذلك من صنوف الشعر الفصيح تفاعل معها حضور الملتقى بسمع مرهف مستعذبين أجمل القصائد لا تسأل القلب عن حب لهوت به وقد سق الورد دمعاً في حمياك يا طير حسبك ما في الصبر يا طير حسبك ما في الصدر من وجع أشفق على عاشق قد عاش يرعاك أتيت إليه الآن تمتحنينه وقد حاربت كل البلاد يقينه يعلق حلماً ما ببعض جذوره ولم يدر أن الوقت فرق طينه الملتقى في بعده الآخر أكد على أهمية تعزيز النشاط الثقافي في ولاية الجبل الأخضر ليشكل منطلقاً لملتقيات ثقافية خلال المرحلة المقبلة ولاية الجبل الأخضر ألهمت الشعراء للبوحي بأعذبي قصائدهم الشعرية في ملتقى الشعر الفصيح الأول الذي تواصل على مدى يومين في الولاية سعيد بن الديب الهنائي من ولاية الجبل الأخضر محافظة الداخلية ترجمة نانسي قنقر